خبر عاجل يهز الكرة السودانية من أساسها. تصنيف جديد يضع الهلال السوداني في مركز متقدم على مستوى القارة الإفريقية بأكملها. والأهم من ذلك، السودان يضمن 4 مقاعد كاملة في بطولات الاتحاد الإفريقي لكرة القدم. 4 مقاعد تعني فرقين في دوري أبطال إفريقيا وفرقين في كأس الكونفدرالية. إنجاز تاريخي بكل المقاييس رغم كل الظروف الصعبة التي تمر بها الكرة السودانية. كشف الاتحاد الإفريقي لكرة القدم عن تصنيف أفضل أندية إفريقيا خلال القرن 21 الذي يغطي الفترة الممتدة من عام 2001 حتى عام 2025، مستندا إلى الأداء والنتائج القارية في مختلف المسابقات الإفريقية. 1. وفي هذا التصنيف المهم، جاء نادي الهلال السوداني في المركز التاسع برصيد 36 نقطة، بينما جاء غريمه المريخ السوداني في المركز السادس عشر برصيد 22 نقطة. 1. هل تدركون ماذا يعني هذا؟ الهلال السوداني في المركز التاسع إفريقياً، متفوقاً على أندية عريقة كثيرة في القارة السمراء. في المركز التاسع جاء الهلال السوداني ب36 نقطة بفضل بلوغه مرحلة مجموعات أبطال إفريقيا خلال 7 نسخ متتالية. 1. 7 نسخ متتالية من التأهل لدور المجموعات. هذا رقم استثنائي يعكس ثبات واستقرار هذا النادي العريق على المستوى القاري. وصل الهلال إلى نهائي أبطال إفريقيا مرتين، في عام 1987 أمام الأهلي المصري وفي 1992 أمام الوداد المغربي. كما بلغ نصف نهائي البطولة 7 مرات، الأولى في 1966 والثانية في 1987 والثالثة في 1992 والرابعة في 2007 والخامسة في 2009 والسادسة في 2011 والسابعة في 2015. 1. تاريخ مشرف يستحق كل التقدير والاحترام. وعلى صعيد التصنيف العالمي، سجل الهلال السوداني قفزة نوعية في التصنيف بعد أن تقدم 54 مركزاً ليحتل المرتبة 328 عالمياً، ويدخل بذلك قائمة أفضل 20 نادياً في القارة الإفريقية بعد غياب دام قرابة عامين. 2. قفزة هائلة تعكس الأداء المميز للفريق في البطولات القارية. في المقابل، واصل غريمه التقليدي المريخ السوداني غيابه عن التصنيف العالمي. 2. وهذا يطرح تساؤلات كثيرة حول مستقبل الكرة السودانية ككل. هل ستتمكن أندية القمة من الحفاظ على مكانتها؟ أما بالنسبة للمقاعد ال4 في بطولات الكاف، أعلن الاتحاد الإفريقي لكرة القدم رسمياً عن اللوائح التنظيمية والفنية لموسم من بطولتي دوري أبطال إفريقيا وكأس هذا إنجاز كبير يعني أن الكرة السودانية لا تزال تحافظ على مكانتها القارية رغم كل التحديات. حدد الكاف يوم 31 من يوليو لسنة 2025 كآخر موعد لتسجيل الأندية المشاركة في البطولتين القاريتين، مؤكداً أنه يسمح لكل ناد بتسجيل ما يصل إلى 40 لاعباً ضمن قائمته الرسمية للموسم. 3. والهلال السوداني يعتبر من الأندية المؤهلة للمشاركة في الدوري الإفريقي الجديد إذا تم إطلاقه. في حال إقامة البطولة بالنظام المصغر، ستشارك الأندية الحاصلة على الرخصة الإفريقية والأعلى تصنيفاً خلال آخر 5 سنوات لدى الكاف، وهي الأهلي، الترجي، نهضة بركان، سون داونز الجنوب إفريقي، بترون أتلتيكو الأنجولي، الهلال السوداني، أسيك الإيفواري، مازيمبي الكونغولي. 4. الهلال ضمن 8 أندية فقط على مستوى القارة بأكملها مؤهلة لهذه البطولة المرموقة. هل تتخيلون مدى أهمية هذا الإنجاز؟ لكن رحلة الهلال في النسخة الحالية من دوري أبطال إفريقيا لم تنتهي كما كان يتمنى الجميع. تقدمت إدارة نادي الهلال السوداني بطلب رسمي وعاجل إلى الاتحاد الإفريقي لكرة القدم على خلفية الشكوى المرفوعة ضد نادي نهضة بركان المغربي عقب وداع الهلال لمنافسات دوري أبطال إفريقيا من دور 8. 5.